اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مساء الهنا، مساء السعادة أو صباح الهنا وصباح السعادة على عيونكم. وقت ما بتشوفونا يعني. النهاردة هنعمل مع بعض أكلة مصرية أصيلة، المصريين كلهم بيحبوها. هنعمل محشي كرنب ورق عنب. وهنعمل فراخ بالطريقة العادية. آه، دلوقتي هنسلق مع بعض الكرنب. جبنا مية وغليناها. وحطينا فيها ملح ومعلقة سكر صغيرة وكمون عشان الغازات اللي بتبقى في الكرنب. واحنا في الاول قورنا الكرنب، كلنا طبعا عارفين طريقة تقوير الكرنب او ان احنا نفسخه. في كرنب بيتفسخ عادي وفي كرنب لا، لازم يتقور من قلبه. وهنعمله مع بعض مرة لان الكاميرا كانت فصلت فما سجلتش وانا بقوره. انا مش عايزه ادوشكم من اول فيديو عشان ما تقولوش عليا رغايه. بس لو حابين نتكلم على طول يعني مفيش مشكله. دلوقتي بقى هنسلق الورق العنب. جبنا ميه وغليناها وحطينا فيها ملح ومعلقتين زيت. وعصره نص ليمونه. لان الورق العنب بيحب المزازه شويه والزيت بيخليه يلمع غير الكرنب. ده انا اللي كنت مفرزاه، وهنفرزه مع بعض السنه دي ان شاء الله. كنت مفرزاه في ورق استرتش بطريقه معينه كده يعني، فهو من السنه للسنه ما شاء الله. ده مفرزاه من السنه اللي فاتت. دلوقتي بقى هنعمل تخديعه المحشي. جبت حله وسخنتها وحطيت فيها معلقتين زيت. دي صلصه المحشي انا مفرزاها. هنفرزها برضو مع بعض ان شاء الله هنا على القناه. هي دي بتسهل عليا كتير وبتوفر عليا في الوقت. يعني انا لو مستعجله وعايزه اعمل محشي برضو لانه هو اكله بتحب دبكه شويه، فدي بتسهل علينا كتير. فانا حطيتها وعلى نار عاليه في الاول وبعدين هديت لها النار عشان تنزل ميتها وما تتحرقش. ودلوقتي بقى هنبهرها. انا ببقى مبهراها برضو وانا بعملها، بس مش التوابل اللي هي يعني الكافيه. حطينا فلفل اسمر وكمون وكزبره. وهنحط بهارات المحشي من ويلز. وهنسيبها لحد ما تتسبك خالص وتنشف. وبعدين نغسل الرز بقى ونحطه عليه. دي بهارات المحشي من ويلز. ويلز ما شاء الله، انا جربت البهارات بتاعتها في كذا حاجة فظيعة بجد، افضل من البهارات السايبة بكتير. هنسيبها بقى لما تتسبك خالص وتنشف، لان انا مش بحب احط الرز والصلصة مش متسبكة قوي. كده تمام بقى، وصلت للدرجة اللي احنا عايزينها. وغسلنا الرز وصفيناه. انا ما بحبش انقع الرز خالص، ولا اي رز بطبخه بحب انقعه. انا بغسله وبصفيه من الميه في وقت ما انا هكون هستخدمه على طول. هنقلبه كل ده هي على النار، انا ما طفيتش النار. انا بشوح الرز كويس قوي لحد يعني يكون فرفر كده زي ما نكون طبخناه على نار عالية عشان ما يبشننش او يشرب ميه مننا. هي الصلصة عشان متسبكة كويس، فالرز مش هيشرب صلصة، لا هو هيتفرفر مع الصلصة. الطريقة دي كويسة قوي، جربوها. بعدين طول ما احنا واقفين كده مش يعني بنكون شغالين في المطبخ احنا كستات بيوت. على طول نخلي لساننا رطب بذكر الله. نستغفر كتير ونصلي على الرسول كتير. ايوه كده بقى، انا بوريهولكوا وصل للدرجة اللي احنا عايزينها يعني، اللي هو فرفر خالص وشرب الصلصة كويس وبقى تمام كده. ده توم اخضر انا مفرزاه. احنا هنا في المكان اللي احنا فيه احنا اللي بنزرعه. فاحنا بنجيبه اخضر. لسه يعني قبل ما يبقى له روز وكده وينشف وبنفرزه، بنفرمه ونفرزه. هبقى اعمله لكم مره هنا ان شاء الله على القناه.
و فبيبقى ريحته في المحشي جميلة جدًا، بيدّي له ريحة روعة. دلوقتي حطينا خضرة منقياها وغسلاها ومصفياها ومقطعاها قطع صغيرة، وحطيناها على الرز بعد ما اتشوح وطفينا عليه النار عشان ما تسودش زي ما انتوا شايفين كده. ودلوقتي بقى هنقطع الكرنب مع بعض، هوريكم طريقة تقطيع الكرنب من غير ما تحضري منه اي حاجة. بنقطع الورقة اللي فوق الضلع، بس بنطبق الورقة ونقطع الضلع ونقطعه زي ما انتوا شايفين كده. ممكن تشيلي الطرطوفة اللي في اخر الورقة وممكن تسيبيها. هوريكم واحدة كده وواحدة كده. دي هشيل الطرطوفة اللي في اخر الورقة اللي هي بتبقى مش متساوية. ايوه دي. وفي الورقة اللي جاية هسيبها، وهوريكم برضو بيبقى شكلها عامل ازاي. ما بتبقاش تعمل اي حاجة يعني، بتبقى ورقة جميلة برضو تتحشي عادي. اهمت يا بنات زي ما انتوا شايفين، فردت عادي خالص وطلع ورقتين جمال. يعني احنا بندبر ونوفر مع بعض، مش عايزين نرمي حاجة ولا نهدر حاجة، كل حاجة غالية زي ما احنا عارفين. دلوقتي بقى هنحشي مع بعض ورق العنب. هنرص في اخر الحلة من تحت ورق، ممكن نقطع بصل وطماطم وفلفل. هو ممكن نرص ورق عادي، هو بس بيحمي السطر اللي تحت من انه يتحرق او يتلسع. بس انا بصراحة بفضل ان انا احط في اخر الحلة من الحاجة اللي انا هحشي منها. هوريك برضو دلوقتي طريقة لفه على ايدينا كده من غير بلانشة ولا اي حاجة. زي ما انتوا شايفين كده يا بنات، بتحكمي في الحجم براحتك، في الرز براحتك. بس احنا مش بنحب نكبس الرز عشان ما يطلعش تخين، يبقى رفيع كده. وكده كده الرز بيزيد يعني في السوا. بصوا بقى يا بنات الرز مفرفر ازاي بالطريقة اللي انا قلتلكوا عليها. اذكروا الله، يلا وصلوا على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. احنا في ايام جميلة وايام كلها خير وبركة ودعوات ان شاء الله مستجابة، وربنا يستجيب لنا كل دعواتنا ويحقق لنا كلنا اللي نفسنا فيه. دلوقتي بقى نعمل مع بعض الكرنب. طبعا كلنا بنعرف نلفه احسن من بعض. هنرص بقى، هعمل معاكم هوريكم يعني واحدتين وبعدين اروح اقعد بقى واكمل. عفوا. واكمل بقية الحلة وارجع لكم تاني. ايوه هناخده بالطول والسطر التاني بالعرض. فلما بنيجي نقلبه بقى، لو هتقلبيه في صينية كبيرة او حاجة بيبقى قلبه سهل، اللي هو ما بتطلعش واحدة ماسكة في التانية. دلوقتي بقى خلصنا ده وده. بنغطي بقى. دي تركة حلوة قوي. انك تسيبي ورقتين كرنب خضرة او انتي مش عايزة تحشيهم، وتغطي بيهم وش الحلة. وكذلك ورق العنب. دلوقتي بقى شوفوا طريقتي في الفراخ. بسخن الحلة قوي، وبكون غاسلة الفراخ ونقعاها وبغسلها تاني بعد النقع وبصفيها. وحطيتها في الحلة، بتكون الحلة سخنة جدا والنار عالية. بديها صدمة يعني كده على الجنبين. برضو هنقلبها مع بعض دلوقتي عشان نطلع شوربة عظمة. فلفل اسمر وملح. انا مش بحب ورق اللوري او الحبهان، مش بحب المنكهات اللي هي بتبقى نكهتها عالية قوي دي في الشوربة. حط مكعبين مرق. لو انتي حابة يعني تستغني عن النقطة دي عادي، لو انتي مش بتحبي تستخدمي مرقة الدجاج عادي. دي ترجع لينا احنا، كل واحد وذوقه في الاكل. بعد ما اديناها صدمة بقى هنقلبها الناحية التانية. وهنحط لها بصل يتشوح معاها برضو، او انا ممكن احطط لها بس تكون الكاميرا فصلت. البصل مفيد جدا، شوربة البصل مفيدة جدا للاطفال.
أيوه بنات زي ما أنتم شايفين كده. شوربة البصل مفيدة جدًا للأطفال. لو أنتِ عندِك معاكِ أطفال صغيرين وبالذات في الشتا، يعني في الجو اللي هو التغيير الجو ده، بتبقى حلوة جدًا يعني. وكل الأطفال بتعشق الشوربة يعني. وتقدري بعد ما الشوربة الفراخ تستوي تقدري إنِك تشيلي البصل منها عادي لو أنتِ مش حاباه، بس هو بيدي طعم وريحة تحفة. هنزود مع بعض بقى دلوقتي الورق العنب. هاحط الأول على النار من غير ما أولع النار، وأحط الحلة لحد ما أحس إنها سخنت، وأروح نازلة بالشوربة إن هو أنا أسمع التش دي بتفرق برضه في الطعم. هنزوده بقى زي ما انتوا شايفين كده، مش هتبقى المية فوقه قوي، يا دوبك المية على السطر الأولاني بس. بنحاول ناخد من اللي هو السمن بتاع الشوربة عشان المحشي عموما بيحب السمن شوية. نسيت اقولكوا على حاجة في تسوية الفراخ، احنا اول ما بنحطها بنقلبها على الصدر عشان الصدر هو اللي بيحب ياخد سوا اكتر. وبعدين بعد ما بتغلي غلوتين او بتدخل في السوا بنقلبها على ظهرها زي ما انتوا شايفين كده. اول ما بتغلي بنوطي عليها النار، بتبقى شوربتها عظمة وسواها جميل جدا واللحمة بتستوي من جوه، لان الفراخ اللي معايا ما شاء الله كبيرة. فعشان تستوي من جوه كويس لازم نهدي عليها النار، وبتبقى الشوربة بتاعتها حاجة بصراحة روعة. وبنحط معلقتين زيت على وش الورق العنب عشان بيخليه يلمع. لو حابة تحطي شرايح ليمون، حابة تحطي عصير ليمون، حابة تحطي فصوص توم، زي ما انتي عايزة، بس انا بحبه كده بفضله كده يعني. لو في دبس رمان برضو عايزة تحطيله مفيش مشكلة، هي كلها أذواق زي ما انتي زي ما كل واحدة حابة تعمل في بيتها أو متعودة تعمل في بيتها كده. هنشيل الفراخ بقى ونحمرها دلوقتي بطريقة سهلة قوي، ولا نحطها في الطاسة ولا نسوع ايدينا ولا أي حاجة، وبتطلع متحمرة ومقرمشة وروعة. ما تنسوش بقى يا بنات تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب لمطبخك حياتك مع هين. هين دي بنتي على فكرة، وانا اسمي ايمان. لو اول مرة بتشوفوني ده اول فيديو ليا على القناة. يا ريت كلكم تعملوا لي سبسكرايب، عايزين نبقى عيلة كبيرة وكلنا اخوات. انتوا اجمل واحلى متابعين من قبل ما تتابعوني. دلوقتي بقى حطينا لهم معلقة سمنة بلدي ورشينا عليهم ملح وفلفل من فوق، وهندخلهم تحت الشواية في فرن البوتاجاز او الفرن او زي ما انتي او الميكرويف او زي ما انتي حابة تحطيه. زودنا برضو الكرنب، ما بنخليش المية فوق عشان ما ينطرش رز. ممكن تقدري تحطي طبق، ممكن تحطي ورق فويل، ممكن تحطي ورق كرنب، ده بيخلي السوا السطر الاولاني تحفة. على طول حاولي تغطي المحشي بتاعك من بالذات الكرنب وورق العنب من الورق نفسه، بيخليه طري وجوسي كده وجميل، وبيبقى مفرفر برضو هوريهولكوا دلوقتي. انا كنت حاطه على وش الورق العنب طبق عشان ما ينطرش رز. هو جميل زي ما انتوا شايفين كده، مش ناطر ولا حبات رز. وربنا يحسن ما بين ايدينا كلنا يا رب. انا كنت مصوره لكم الفيديو ده الجمعه الاخيره من شهر شعبان. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم علينا وعليكم. ربنا يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم امين يا رب العالمين. ربنا يستر بيوتنا كلها، ويخلي يا رب اولادنا ويبارك فيهم ويهديهم. ودايما ادعوا ان ربنا ان محدش يربي ولادنا غيرنا، اللهم امين يا رب العالمين. وان في الايام دي ما يتكسفش اب قدام ولاده في اي حاجة. ده بقى الشكل النهائي لغدانا النهاردة، سهل وبسيط وطبق مصري اصيل. يلا لايك وشير بقى وسبسكرايب.